تعداو علينا، ظلمونا، تعداو علينا، شردونا وليداتنا، وليداتهم مغطينهم، وليداتنا حنا معرينهم. هاد الناس حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. هاد الناس تعداو علينا، هاد الناس كالونا، فرسونا، لا سمح عليهم. هما وليداتهم شادينهم وحنا وليداتنا مشردينهم، وليداتهم مغطينهم وحنا وليداتنا عريانين. حسبي الله ونعم الوكيل. والغريب في الامر وهما ان هاد الناس كينعسوا في الزنقة وكيموتوا بالجوع، والقرطه بقات غير القرطه دوزوها عليهم، وباقيين تيقولوا عاش الملك. انا هذه ما بغاش تفهم ليا، مع احتراماتي لهاد الناس هادو، لان والدينا، انا راه والدينا، راه واخا ما عرفت شنو، واخا ما عرفت شنو، واخا ما عرفت شنو ديروا ليهم، ساكن باقا فيهم هذيك الروح الوطنية، وباقي فيهم هذاك حب الملك وداك حب ما عرفت شنو. راه مليكنا الله ينصرو. وسمعتوني يعني راه لا اله، انا بعدا لا اله الا الله، لا اله الا الله، فهمتي؟ انا ما غاديش نقول عاش الملك، لانني انا ونعيش انا ويعيش الدرويش، ها ويعيش الدرويش. انا غادي انا غنقول عاش اللي باغيني انا نعيش وما يخليش ليا انا ولادي في الزنقة. هذاك هو اللي غنقول ليه يعيش، نعيش انا، ما نبقاش انا في الزنقة مرمية في الزنقة، ولادي مرميين في الزنقة، والناس مرميين في الزنقة، فهمتوا؟ حنا بغينا حاجة وحده، هاد الناس ياخذوا حقهم، هاد الناس ما يبقاوش في الزنقة، ونوضوا عطيو للساكنه غير حنا بغينا على الحق، وحنا ما بغينا المحاسبة والحق. جيو ديروا مع، يا قلتوا هاد الناس عطيتوهم، يا قلتوا هاد الناس اجيو خلصوا 2 المليون ديروا، وهاد الناس تسلفوا وتكلفوا وضربوها وعاودوا ضربوها وعاودوا ضربوا الفلوس. ها ما قتلاتهم كورونا، قتلاتهم المعيشة. وزيد شوفوا ديروا لهم حل. الناس مشردة، الناس عيات، الناس ما تسنى pendant دابا ديال 4 سنين، 4 سنين باش هاد الناس ريبوا ليهم. دابا ملي مشاو عندهم كيقولوا لهم الاراضي غير مجهزة. كيفاش الاراضي غير مجهزة؟ كيفاش انكم تجيو نتوما تمارسوا الحقره على هاد الناس هادو وتريبوا ليهم؟ قبل ما تريب عطي الاراضي مجهزة، الاراضي كاينه، الاراضي تباعت، الاراضي تباعت. نهار الاول قلنا لكم اجيو حقوا في هاد الشيء، نهار الاول قلنا لكم اجيو جيبوا شي مسؤول يكون نزيه ويحقق في هاد الشيء، لان السكن ديال هاد الناس هادو راه تباع، السكن ديالهم راه تباع. انا كمتضامنه، انا عزيزه حمري كمتضامنه مع هاد الناس. ما يمكنش جيراني، ما يمكنش ندوز نشوف انا مرا ناعسه في الزنقة ونخليها ناعسه في الزنقة، ما يمكنش. انا هاد الناس هما اللي كبرت معاهم، هاد الناس هما اللي عشت معاهم. انا بنت السكينة، كنعرف الناس اللي مضرورين وتنعرف الناس اللي ما مضرورينش. الناس اللي ما مضرورينش راه ما كاينينش، راه ما تيدويوش، راه ساكنين وعايشين بخير. ولكن باش غادي تجي تشوف مرا كبيرة كتنعس في الزنقة، ها حشومه. انا الاب ديالي راه déjà راه مرض هنايا، مرض هنا وخدا ال cancer وخدا الويل الكحل، راه ما سكنش فيها. الناس بزاف ماتوا ما وصلوش ليها، هددتوا ليهم المنازل ديالهم، عطيوهم. هما في الاول ما كانوش راضيين على ديك سيدي حجاج، سيدي حجاج ولا طير يطير ولا وحش يسير، ما فيها والو، ما فيها حتى شي حاجة. ورغم ذلك الناس تيقولوا لكم قبلنا بها، عطيوها لينا. راه اللي بغى يمشي يشري دابا سكن 84 متر في سيدي حجاج 15 مليون، كتعطي 5 المليون كاش و10 كتعطيها traité ات بلا متيريس بلا والو. علاش؟ الارض ما ساويه حتى حاجة. قتلتوا الشباب، قتلتوا عباد الله. انا كنعرف 6 ديال الناس كينعسوا دابا في الزنقة، 6 ديال الدراري كينعسوا في الزنقة. علاش؟ عائلاتهم مع نسابهم. واش انايا المراة غادي تشد المراة ولا تشد ولادها؟ ما يمكنش ان غادي تشد الاولاد وعندهم بناتهم عندهم، ما يمكنش، ما يمكنش. نوضوا ديروا مع هاد الناس، راه حشومه عليكم. الناس خارجه لهم الاستفادة ديالهم، طلقوا لهم الخلاص بهذا المفهوم، طلقوا لهم الخلاص، عطيو للناس السكن ديالهم فين يمشيو يسكنوا. بركة من الظلم، زدتوا عليهم في الاسعار. دابا هاد الناس شنو غيديروا؟ ما هو جرى عليهم مول الكرا، جرى عليهم مول الكرا، مول الكرا حتى هو ما عندوش خيرية، حتى هو قتلتوه بالزيت وبالبوطه والدقيق والطحين، وقتلتونا كاملين. دعيناكم الله ودعيناكم الله، وعينا ما نسكتوا، عينا ما نسكتوا. قلنا نتوما انكم نتوما غادي تخافوا الله، غتشوفوا من هاد الناس هادو. ما حشمتوش، ما حشمتوش. وحسبي الله ونعم الوكيل. نوضوا عطيو لهاد الناس حقهم، اولا غادي نجيو كاملين غادي نحطوا les tentes حداهم. هاد السكينة راه عشنا معاها، هاد الناس ما يمكنش ليا نشوفهم انايا وندوز وندير براسي ما شفتهمش، ما نقدرش. العمالة الوحيدة. العمالة الوحيدة هي عماله عين السبع الحي محمدي. فين ما تيدار شي projet ما كيكملش، ما كيكملش. وفين هي؟ ما كاين وما كاين لا مراقبه، ما كاين لا رقيب لا حاسب، ما كاين والو. كياكلوا كيلهبوا وكياكلوا كيلهبوا بالعلالي، وتيقولوا الناس وهضروا. حنا ما فهمتش باش محزمين هما، باش محزمين زعما. كنطالبوا بمجلس الحسابات. وبغينا لا، بغينا مجلس الحسابات، بغينا انسان نزيه يجي يتدخل في هذا الشيء. اللي مشاو البقعة ديالنا. راه الناس راه عباد الله وعباد الله، راه الناس. انا راه باكر بلا la carte. راه مشاو. راه 5 سنين وانا باكر بلا la carte. يلا دوي. فين la carte؟ شكون غيصوب لي la carte؟ شكون غيصوب لي la carte؟ شكون غيعطيني la carte؟ ها انا خدامه في الدار، ما حيلتي الكرا، ما حيلتي الدواء، ما حيلتي. اشنو هذا الشيء؟ ملي كنجيو نهضروا على حقنا كيصوتونا، كيطلعوا الدراري في الصفيطات. علاش؟ عيالات ما طلعوناش حنا عيالات. علاش كيخليو العيال تطلعوا الرجاله؟ ماشي حرام؟ ماشي حشومه؟ ماشي عيب؟ راه حرام هذا الشيء. راه حنا عيينا بالكرا وليدي، راه 8000 ريال السيمانة ما دايرة ليا والو. باغي ندوي على راسي انا. انا ماشي انا اللي خرجت من قرايتي، كنقول لك محمد السادس direct، وانت راك عارفني، المغرب كله partage لي الفيديو ديالي. انا بسبب الترياب ضاعت لي دارنا، خرجت من قرايتي، يعني ماشي انا اللي خرجت. دابا هاد الناس اللي كيبقاو يباتوا في الزنقة وعندهم وليداتهم، واش بغاو هاد الناس يخرجوا لهم على وليداتهم يوليو بحالي حتى انا؟ حشومه. ودرت bac libre وما صيفطوش لي ال convocation، مشى لي الباكالوريا، وخليتكم، الله ياخذ فيكم الحق. عيت قاعد نبقى نشوف بحال هادشي، حقاش هادشي بزاف. حنا راه صافي الشباب ديالنا قهرتوهم. واش بغيتو بنادم ماشي يديروا لك بالكم مرا عندها 80 عام باقا جالسة دابا كتنعس في الزنقه؟ واش ماشي حشومه وعار عليكم؟ انا ما نقولش لك عاوني ولا ما تعاونيش، انا دمرتوني، ما نبقاش ندوي لكم على راسي صافي. انا كنبقاو فيا غير بحال هاد الناس. اما حنا كشباب نقدروا نباتوا شي نهار في الزنقة ولا يومين ولا 3 ايام نصبروا، ولكن مرا عندها 80 عام ولا ما عرفتش شحال تبات في الزنقه، حشومه، عيب، عيب عليكم، عيب. هاد ال live كنوجهوا للملك direct، حيت هاد الناس راه ما واخا شي عندهم ودفعنا لهم طلبات وشي ما كيبغوش يديروا معنا والو. وانتم اخوتي غتسمعوا كلشي، سيروا عند الناس تسمعوا. دويش على راسي اليوم، انا غندوي على اختي اللي جالسة هنا قدامي، وغندوي على هاد الناس اللي جالسين. هاد الناس هادو اول حاجة تعديتوا عليهم، دور الكاميرا لهيه، هذه كانت واحد الارض اللي غالية ساويه الملايير، خدوها لينا حنا صحة، تعداو علينا، والمغرب كله دويت فيه في هذاك الفيديو و partage المغرب كامل. هاد الناس ما جايينش باش يدووا على هاد الارض، حيت هاد الارض خديتوها عليهم. هاد الناس جايين باش يدووا غير باش تطلقوا لهم ال reçu ديالهم باش يخلصوا. واش ال reçu ديالهم، بلاتي الخوادريه، واش ال reçu ديالهم ما قادينش تطلقوه لهم باش يمشيو يخلصوا؟ اصلا هاد الارض هادي ملي خدتوها لهم ما عطيتهمش ما ارض فابور، راكم بعتوها لهم، حسبتوا لهم كل ارض ب2 المليون وفي منطقة خارجه على الخرجه ديال مدينة الدار البيضاء. اذا نتوما خدتوا هاد الارض صحة وبعتوا لهم ارض اخرى صحه، اذا هاد الشيء ما خصوش يكون. والسكينة شردتوها، السكينة شردتوها. واك واك على شوها. واك واك على شوها. والسكينة شردتوها. السكينة شردتوها. ولادكم قربتوهم. ولادكم قريتوهم. ولادنا شردتوهم. ولادنا شردتوهم.